السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم مسبقا ورمضان كريم مبارك علينا وعليكم وعلى أمة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أخواتي، أنا جبت لكم موديل ديال راندا بهذه المناسبة ديال شهر رمضان الكريم، كتوجد فيه الصناعة التقليدية، الجلالب، القفاطن، هادشي البلدي دابا كيوجد. إذا من دابا شعبان رجب كيوجدوها لشهر رمضان، كيلبسوا البلدي بزاف، كيتمشى في هذا الشهر المبارك الكريم. انا جبت لكم هاد الموديل ديال راندا simple، حرير في الحرير وفيه الطرز الرباطي simple. هذه جوهره عادية بالكاشير وال simple، موديل نص كيف كتشوفوا معايا. الارض بالباج ودرت لها، دخلت لها داك اللوين كاشير. والاخوات انا درت لكم حلقة على الدرس ديال المنشار، راه درت لكم فيديو في القناة ديالي. ودائما بين الفتحة ديال الجلابه كتكون 10 سنتيم، وهاد الضرس كيكون داير في القب والكمام، نص طوق والهبطه درت ليها ال gourmette. ال gourmette فيها 3 العوينات هابطة، دائما الخيط على 3، كنجبدو مزيان ونبداو نخدمو به. درت الارض في ال beige ال blanc cassé وزوقتها باللون اللي مرافق ليه بالكاشير. الجلابه الحرير في الحرير، هاد الجلابه خدمتها للوالده ديالي، الله يخلي لكم الوالدين ديالكم. خدمت ليها هاد الجلابه وقفطان، وبغيت نشارك معكم هاد الموديلات ديال الجلابه والقفطان. كما كنشرح لكم راه الراندا كما كنقول لكم المنشار هي بجوج الوان، اذا الالوان تلعبوا بهم كيف بغيتوا في الدرس. ملاقيه ديال واحد، جمعتها بالملاقيه نص طوق والهبطه كما قلت لكم بال gourmette، كتجي زوينة هاد ال gourmette في النص طوق في الهبطه. والضرس كيف كتشوفوا معايا راني درت لكم حلقة عليه للتعليم المبتدئين ديال راندا، راه كيجي زوين. ودائما جوهره كتجي خفيفة في اللباسي، لا القفاطن لا الجلالب، كتجي زوينة. وكنقول لكم رمضان مبارك كريم. وهاد الهبطه كما كنقول لكم ال gourmette على 3، وجمعتها بالملاقيه هبطه حتى لتحت ما فيهاش الفتيحات. وهاد اللون جوهره كيجي خفيف في اللبسه صيفي، والعيالات الكبار دائما كيبغيو الجيب ديال الجلابه، انا درت ليها الجيوبه. وكنتمنى تعجبكم هاد الموديل وتكتبوا لي في التعاليق الاخوات. هاد الموديل ما كيجي كبير ما كيجي صغير، كيجي متوسط، كتجي زوين الديكور ديالو في الجلابه، كيجي راقي وزوين وخفيفة وفيها اللوينات باردين. وإلا عجبكم الموديل كتبوا لي في التعاليق فضلا وليس امرا. غندوز معاكم القفطان. القفطان جوهره بالصقلي الحضور، خدمته للوالده الاخوات، هو بالصم والدويدات، هو جوهره فيها الباج والصقلي كما كنقول لكم. الهبطه درتها بال gourmette نص طوق، ودرت ليها الصم حر بالدويدات. وطرزتها ليها بالصم. نص توق، ودرت لها الضريس كيكون في القفاطن باش كيبان تحت الكم ديال الجلابه. وكما كنقول لكم الاخوات، الصم ديال الجراره هو اللي كيكون زوين في الخدمة. درت هاد الفتيحات وهاد العقدات بالرنده، دوزت الرنده في ال col ودرت لها الضرس ديال المغلف ديال جوج. هاد الجوهرة كتكون في الحضور في المناسبات. كنتمنى يعجبوكم هاد الموديلات. ودائما الاخوات هاد الضرس كيكون هي في القب ديال الجلابه ولا في الكمام ديال القفطان، ما يمكنش يكون في ال col، ما كيجيش في ال col. والهبطه كما العادة كتكون بال gourmette. نص توق كنهبطوها بال gourmette، هبطه لتحت ما فيهاش simple، الحرير في الحرير في الهبطه. عيد مبارك سعيد ورمضان كريم، ومبروك عواشركم، وكنتمنى يعجبوكم هاد الموديلات الاخوات، سهلين وبساط وفي متناول الجميع. والدرس اخواتي راني درت عليه فيديو تعليم هاد الدرس، راه دايرة في القناة ديال السعديه شانيل، اللي بغات تدخل مرحبا. هذه الجوهرة دائما دارجه دابا في هذا الوقت، خفيفة واللبس ديالها ما شاء الله. درت الصم حيت الثوب فيه الصم صفر حتى هو، وجا ملائم مع الخدمة مع الثوب. كنتمنى تعجبكم هذا الموديل، وبسلام عليكم ورمضان كريم.